نورمار إلى دبي ومفاجأة نور ستارز، وغيت مروان يثير تساؤلات بخصوص حذفه لمقاطع مهمة ورجوع العلاقة بين رغدة كيومجان ورضا الوهابي. شاهدوا المزيد من التفاصيل. أول خبر لدينا هو عودة اليوتيوبر نورمار إلى دبي، وذلك بسبب افتتاح دبي لأكبر معرض وهو إكسبو 2020، وسيتضمن هذا المعرض حضور مجموعة من أبرز اليوتيوبرز العرب. وأيضا بعد لقاء اليوتيوبر نورمار ببرهوم، هل سنرى فيديو جديد يجمع نورمار مع أبو الرب؟ اعطوني رأيكم بهذا الخبر. تفضل. العرة وصل. يا هلا، نورت يعني دبي نورت. اي والله. خذ المفاجأة. كيفك يا باشا؟ هذا الهندي يعطيك هذا هو. يشيل الشرط. قول انور. روح بكم انت خلاص. بطلت تحبني هلا يا نور صاحبك. خلاص لو سمحت روح خلاص. العرة انور. يا جماعة معانا عرة جديد. قصة شعر الجديدة. اوه ما عرفتك. العرة الكبير وصل. أما الخبر الثاني وهو عن موضوع غيت مروان مع أبو الرب، حيث لاحظ معظم المتابعين أن غيت مروان في فيديو الأمس كان يقص مقاطع مهمة، وأيضا لاحظ الجميع أن صوت أبو الرب في بعض الكلمات محذوف، وهذا الأمر يطرح عدة تساؤلات. لماذا غيت مروان قام بهذا الأمر في المونتاج؟ وهل غيت مروان يخفي عنا شيء مهم؟ اعطوني رأيكم وتحليلاتكم بخصوص هذا الموضوع. مع ضربة الطاولة شو مشتغل؟ ممكن أعرف؟ اوكي. فكرت انه انت عم تظبط حساب. وايضا اليوتيوبر نور ستارز صرحت انها ستكشف عن مفاجأة كبيرة مليئة بالعواطف، ولا نعرف هل هذه المفاجأة ستكون لها علاقة باليوتيوبر نارين بيوتي، وسنشاهدهما بفيديو واحد مثل غيت مروان وابو الرب. فالان كل شيء متوقع، اعطوني رايكم بهذا الخبر. وايضا بالامس انطلقت اخبار واشاعات عن رجوع العلاقة بين اليوتيوبر رغدة كيومجان ورضا الوهابي، حيث شوهدا بالامس في نفس المكان بدبي، ولا نعرف هل هذه هي بداية صلح بين جميع اليوتيوبرز أم لا، ليمهدوا لنا عن مفاجأة كبيرة. فالكل أصبح متحمس لمعرفة جميع الأخبار. أتمنى حد يجي يسحبنا الآن من المول، لأنه يعني ما أصر ولا إشي. صح اسحبونا يعني، صح بليز اسحبونا. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا كثير لدعمكم ومحبتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. حطوا لي لايك. حلمت لكم. نشوفكم بالفيديو الجاي.